تقامت عليا 100 باكية كامله. فين ما لقيتي ثمن زوين توكل على الله، كل ما الثمن كيهبط والربح ديالك كيطلع. كنتمنى الدراري تفهموني وما تكعوش عليا. السي صحاب كورة صحاب ال sport صحاب جوج 120. هاك خويا الزين، هاك الله يسهل. ها هو جا عاوتاني وجاب الجديد. الدراري نظرا لان هذا الفيديو غادي يجي طويل وفيه بزاف ديال المعلومات المهمة، قررت ندير فيه جوج ديال الاجزاء. غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر، كنوعدك انك غادي تستافد بزاف وما غاديش تدخل نهائيا كيف ما خرجتي. ال produit اللي غادي يطلع معنا للعماريه في هذه الحلقة هو عبارة على باندا. كيفاش باندا؟ باندا كتجي على هذا الشكل. تقريبا فيها شي متر ونص ديال الطول، وتوب ها l'emballage ديالها كيفاش داير والشكل ديالها من الداخل ها كيفاش داير. هاد جوج خيوط اللي مخيطين معاها كيحزم بها ال client الباندا من بعد ما كيدورها على ايدو. كيفاش اختاريت هاد ال produit نخدم عليه وماشي شي produit اخر؟ غادي نذكر باهم النقاط المهمة اللي سبقت وشرت لها في الفيديو الاول اللي تحط في هاد القناة. ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. هاد النقاط مهمة خاصك دير بحسابها ملي تبغي تختار شي produit تخدم عليه، ماشي غير تنوض وتقدى اي سلعه تخدم عليها. لابد ما تراعي لهاد الشيء اللي غادي نقول لك مزيان. دير les oreillettes في ودنيك وزيد الصوت، قلب الفيديو في التليفون ديالك عرض وزير الصمته وتبع معايا مزيان، غادي تدبر على راسك مزيان ان شاء الله من خلال هاد ال produit. اولا ملي تبغي تختار شي produit تخدم عليه خاصو يكون كيحل مشكل من المشاكل اللي كيعاني منهم ال client، حيت كاينين بزاف ديال المنتوجات كيتعتبروا بالنسبة لل client اشياء ثانوية، شراهم ولا ما شراهمش ما عندوش مشكل. خصوصا في هذه الوقيته ديال دابا كاينه الازمة، الناس مساكن الشغل الشاغل ديالهم هو انهم خاصهم يحضروا فلوس العيد الكبير. ثانيا خاصك تقلب على produit كيتباع جملة بثمن زوين باش انت تبيعو لل client بثمن زوين. ثمن زوين كنقصد به هوشه، باش انت ملي غادي تبدا تبرح على سلعتك غادي يبان لل client هذاك ال produit اللي خدام عليه انت هوته، وغادي يضيعوا الا ما تقداش من عندك. راه الرباح في الشراء ماشي في البيع، الرباح كيكون ملي انت كطيح على شي سلعه بثمن زوين، تما فين كتاكل طريف ديال الخبز وكتطلع. ثالثا ملي تبغي تخدم على شي produit حاول تقلب على شي سلعه ما مطليش بها السوق كامل، كلشي كيبيع ويشري فيها. الا كان عدد قليل كيبيع ويشري في نفس ال produit ديالك راه ماشي مشكل، الرزاق الله غير ما يكونش لديك الدرجة ديال ان السوق كامل كيبيع ويشري فيه. نعطيكم مثال باش نوضح لكم الصورة. مثلا في المناسبة ديال العيد الكبير كينوض واحد العدد كبير ديال الدراري وكيتشاركوا مع بعضياتهم وكيديروا التبن والفاخر والشوايه والقشبان والجناوه، كتولي فين ما مشيتي الدنيا مطليه بالتبن والفاخر، وفي الاخر تقدر ما تمشيش معاهم القضية مزيان، يقدر يشيط لهم الربح في السلعة وكيكونوا مشاركين، واخا كاع كيكون شي ربح كتكون القضية على قد الحال حيت مشاركين والموقع وبزاف ديال المصاريف. مع العلم ان المشروع ديال التبن والفاخر فيه ارباح خيالية اللهم بارك. الناس اللي عندها الموقع مزيان وراس المال يضركم راسكم تبارك الله الا عرفتوا شحال كيدخلوا في هذه المناسبة ديال العيد الكبير، الله يسهل عليهم والله يزيدهم من فضله، راه كيضربوا شماره ديال بصح في هذه المناسبة ديال العيد الكبير. ولكن راه كاينين شي برودويات زوينين تخدم عليهم ما كتكونش عليهم منافسه وكيكون عليهم اقبال كبير وكتكون فيهم ارباح محترمه، وحتى راس المال ما كيكلفوش بزاف. مثلا انا غادي نعطيكم غير امثلة وانت بدع مع راساتك، بحال الميكا البيضة ديال اللحم، بحال ديك اللعيبة النشاشه اللي كدير البرد على الفاخر في المجمر، مثلا بحال القنب، مثلا بحال دوك الغانجوات اللي كنعلقوا بهم الحولي. وكاين بزاف ديال البرودويات الدراري اللي ما كتكونش عليهم المنافسة وخدامين اللهم بارك. يكفي اخويا انك تلبس شي سبرديله وتهبط الكراج علال ولا درب عمر تقلب دماغك غيتحلك على بزاف ديال البرودويات وعطى الله ما يدار. اللي بغيت نوصل لكم الدراري ما تمشيوش مع الموجه، ما تجرش لاي حاجة الشامط ليا في السوق، كون متميز على الجميع وما تزربش، خذ وقتك وفكر مزيان راه عطى الله ما يدار. رابعا هذه بالنسبة لي انا متعلقه بيا تقدر تختلف معايا فيها، انا واعوذ بالله من قولت انا ملي كنبغي نختار شي produit نخدم عليه كنختار غير produit واحد حتى لجوج البرودويات كحد اقصى، كندير واحد الهامش ديال الربح قليل وكنهبط الثمن وكنخرج السلعة. بالنسبة لك انت دير الطريقة اللي تسلكك بدع فيها والله يسهل عليك. الدراري والدريات ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، والله الا كاينه تماره ومحتاج الدعم ديالكم ديال بصح. وما تنساوش دوزوا عندي الانستغرام راه غادي نولي نحط فيه تفاصيل اكثر على بزاف ديال المنتوجات والمشاريع غادي نخدم عليهم ان شاء الله مستقبلا. الا بان لك انني كنستحق الدعم ما تبخلش عليا بالاشتراك ديالك في القناة، غادي نكون شاكر ليك جدا اخويا الغزال. هاد النقاط اللي دويت عليهم انا دابا كيبان لي انهم متوفرين في هاد ال produit اللي اختاريت. هاد الباندا كيحتاجوها الدراري بزاف، صحاب ال sport، صحاب كورة، صحاب la salle، كيحتاجوها بزاف الناس اللي كيكونوا موعشين في ايديهم ولا في رجليهم، كتحزم اليد، كيحتاجوها بزاف العيالات اللي عندهم التربية كيبغيو يقمطوا بها الوليدات الصغار فاش يلاه كيتزادوا. المهم هاد ال produit غادي يفيد ال client بزاف، ما غاديش يضيع فيه الا تقداه. والجميل في الامر ان هاد ال produit كتستعملو جميع الفئات العمرية من الصغير حتى الكبير. اذا تقديت في هاد الباندا 100 باكية وكل باكية فيها 10 ديال الباندات، 100 باكية بمعدل 1000 باندا، تقامت عليا 100 باكية كاملة ب 1800 درهم جملة. بمعدل 18 درهم الباكيه، بمعدل درهم و80 فرانك الحبه. ها هو ال bon ديال السلعة اللي تقديت، ما عرفتش واش غيبان لكم مزيان ولا لا. 100 باكية باندا ب 1800 درهم جمله، ولكن الدراري بلاتي راه النهار كامل وانا كنقلب باش لقيتها بهذا الثمن ديال درهم و80 فرانك الحبه. راه الحريفيه والبياعه والشرايه كيتقداوها ب2 دراهم الحبه. الا انت بغيتي تقداها بهذا الثمن خاصك تقلب على راسك مزيان وتشطر ليا مع بنادم، طيح ونوض وتقاتل على راسك. راه كنت قديتها انا ب2 دراهم كانت غادي تقام عليا هاد السلعة كاملة اللي تقديت جملة ب 2000 درهم. الاضافة اللي زدت من عندي هو انني درت السوق كامل، كراج علال ودرب عمر، باش طحت على هاد الثمن ونقصت على راسي 200 درهم راه خلصت بها شهر ديال الويفي. اللي بغيت نوصل ليك راه ماشي باش جاي باش داير. درب عمر راه فيه صوبه ديال الجماله، قلب على راسك، قلب على ثمن زوين باش يكون الربح زوين. كاين واحد النوع ديال الجماله ملي كتمشي عنده تقدى شي سلعه كيسولك شحال بغيتي فيها من حبه. كل ما تقديتي العدد في هذا ال produit ولا في اي produit خاصك، كل ما الثمن كيهبط والربح ديالك كيطلع. راه ما يمكنش انت غتمشي تقدى 15 ولا 20 باكية وبغيتي يخليها لك بدرهم و80 فرانك الحبه. كل ما كبرتيها كل ما غادي تصغار. والله يسهل عليك اخويا الغزال. والمكان اللي غادي تقدى منه هذا ال produit ولا اي produit خاصك هو المكان اللي كيعرفوا الكبير والصغير، الغني عن التعريف، درب عمر وكراج علال. فين ما لقيتي ثمن زوين توكل على الله. غتجي لكازا، غتنزل في المحطه، غتشد طاكسي احمر، غتقول لي ديني الكراج علال ولا درب عمر، وتما غتقلب على ثمن زوين. راه عطا الله الجماله. الامر بسيط جدا، ما كيحتاجش كاع بزاف ديال الشرح. بالنسبة للدراري اللي كيقولوا لي صور لينا المحلات اللي كتقدى منهم، غير سمحوا لي الدراري والله راه ما يمكنش، راه كتسمى اشهار فابور لمول المحل. انا راه عطيتك المكان الرئيسي اللي غادي تلقى فيه هاد السلعة اللي هو كراج علال ودرب عمر، سير ليهم واللي تقديتي من عنده الله يسهل عليك انت وياه. كنتمنى الدراري تفهموني وما تكعوش عليا. الفئة المستهدفة اللي غادي نبيعوا ونشري معاها في هاد ال produit هما الناس اللي كيكونوا في الاسواق. كنتمناو خير وندبروا على راسنا مزيان في هاد ال produit ان شاء الله، وداك الشيء اللي غادي نبيعو غادي نبارطاجيه معاكم ان شاء الله. الدراري والله ما غادي نخبي عليكم شي حاجه، تباع ولا ما تباعش هاد ال produit داك الشيء اللي كاين غادي نقولوا لكم باش نحيد التقليد على كتافي ونكون واضح معاكم 100%. شفتي الا صورت فيه غير 50 درهم ولا 100 درهم داك الشيء اللي كاين غادي نقولوا لكم ويكون خير ان شاء الله. صباح الخير الدراري، تقريبا دابا شي 9 ديال الصباح، انا في طريقي للسوق ان شاء الله اللي غادي نخدم فيه. السلعة اللي غادي نخدم بها هي الزورايه. كاين شوية ديال الثقل وكيبان لي هذا النهار غادي تكون الحرارة شويه، غادي يدوز واحد النهار ما ساهلش، ولكن كنترجاو الخير ان شاء الله. دعوا معنا. الموتور يقدر يكابري بيا في اي لحظه. الله يحضر السلامة وصافي. هاد الفيروجات هادو المرض وحق الرب، خصك ليهم نهار. غير ماكينة standard وقاضي الغرض، اللهم بارك. شي ساعة دابا باش دخلت للسوق الدراري، الحمد لله وصلنا على خير وبخير، هذا هو المهم. 100 باكية ديال الباندا كلها حطيتها في هذه الكرتونه هذه، ستفتها بحال ما هكا. خذ اخويا خذ، شحال خاصك اخويا؟ جوج. 60 ريال الباندا ديال 100 ريال، 60. ها هي 60 ريال الباندا، 60 ريال ديال 100 ريال، 60. الله يخلف اخويا، الراه ديال 100 ريال 60 اخويا. صحاب السبور، صحاب الباندا 60 ريال ديال 100 ريال، 60 ديال الفقرانك 160، 60 ريال الباندا، 60 ريال ديال 100 ريال، 60. صحاب السبور، صحاب كورة، الباندا 60 ريال ديال 100 ريال، 60 ديال الفقرانك 160، 60 ريال. ها هي الباندا 60 ريال اخويا ديال 100 ريال، 60. والباندا 60 ريال اخويا ديال 100 ريال، 60 ديال الفقرانك 160، 60 ريال الباندا، 60 ريال ديال 100 ريال، 60 الباندا، 60 ريال ديال 100 ريال، 60 100 ريال، 60 الباندا، 60 ريال ديال 100 ريال، 60. صحاب السبور، صحاب كورة، الباندا 60 ريال. ثمن وحدة دي جوج اخويا، ثمن وحدة دي جوج، و60 ريال الباندا اخويا، ثمن وحدة دي جوج. صحاب السبور، صحاب كورة، 60 ريال الباندا، 60 ريال الباندا اخويا، ثمن وحدة دي جوج. 60. 160 ديال 1000 فرانك، 160 60 ريال. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60 ريال ديال 100 ريال 60 ديال 1000 فرانك، 160 60 ريال. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60. صحاب ال sport، صحاب كوره، الباندا 60 ريال. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60 ديال 100 ريال 60. صحاب ال sport، صحاب كوره، الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60. صحاب ال sport، صحاب كوره، الباندا 60 ريال ديال 100 ريال. sport، صحاب كوره، الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60 ديال 1000 فرانك، 160 60 ريال. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60. الله يخلف خويا. الباندا 60 ريال، 60 ريال. خويا. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال. الباندا 60 ريال ديال هاكا خشاف. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال 60 ديال 1000 فرانك 60 ديال 1000 فرانك، 160 ريال ديال 100 ريال 60. هاك خويا، الله يخلف لك. الباندا. هاي 60 ريال اخويا، ثمن وحده دي جوج. الباندا ب 60 ريال. هاي الباندا ب 60 ريال اخويا، ثمن وحده دي جوج ديال 100 ريال ب 60 اخويا، ثمن وحده دي جوج. الله يخلف المرضي، الله يقوي الخير. 100 ريال ب 60 عمي، ديال 100 ريال ب 60، ديال 100 ريال ب 60 هنا اخويا. هاي ديال 100 ريال ب 60. كنديهم راه ديت مارج. ديال 100 ريال. نهار كتحتاجهم ما كتلقاهمش. ديال 100 ريال ب 60 اخويا، ثمن وحده دي جوج. صحاب كوره، صحاب sport، 60 ريال. الله يخلف المرضي، الله يقوي الخير، الله يعزك. اسمع. مرحبا، الله يعطيك الصحة. السؤال نصف الجواب. إيه. مرحبا، الله يحفظك، الله يكبر بك اخويا، الله يعزك. كي داير؟ مرتاح؟ احوال طيبه، الله يعزك اخويا. ثمن وحده دي جوج، ثمن وحده دي جوج اخويا ديال 100 ريال ب 60، 60 ريال اخويا. الله يخلف عمي. ثمن وحده دي جوج، واللي جانا يجي الخير اخويا. هاي 60 ريال اخويا، ثمن وحده دي جوج 60. صحاب كوره، صحاب sport، صحاب جوج. 120، 100 ريال اخويا، 100 ريال اخويا. فين هو المساج؟ سلام المصر. صافي. الحمد لله، الله يحفظك، يطول لي عمرك، الله يسخر لك امورك. غبرتي علينا صاحبي. مع الوقت أخويا. ديال 100 ريال 60 ديال 1000 60 ريال. الباندا 60 ريال ديال 100 ريال. هاك خويا الزين، هاك، الله يسهل. الباندا 60 ريال. هو 60 ريال اخويا، الله يخلف عليك المرضي، الله يقوي الخير، الله يحفظك. والباندا ب 60 اخويا، ثمن وحده دي جوج 60 ريال. عندي السبب ديالو. 60 ريال ديال 100 ريال 60. الدراري، النص نهار الاول ديال الخدمة حتى لهاد اللحظة غادي يكون ساله، غادي تكون شي 3 دابا. غادي نطلع دابا نتغدى ان شاء الله، وغادي نكمل نص نهار الثاني ديال الخدمه. واحد السوق كيعمر مزيان في العشيه. نص نهار الاول داز ما بيش، الله يجعل البركه، واخا ما كاينش داك البيع والشراء اللي كتعرفوا، ولكن اللهم لك الحمد، الله يجعل البركه. المهم الواحد راه ما غاديش يرجع بلاش. المهم كيف ما قلت لكم، غادي نطلع دابا للدار نتغدى ان شاء الله، وغادي نكمل الخدمة في العشيه. بقاو معايا. بنادم كامون، حتى شفنا البوليس حدا الفيروج هذا باش وقفنا في الضوء الاحمر.